يصعب عليك أن تتخيل أن أوكرانيا كانت ثالث أكبر دولة نووية في العالم، لكنها دمرت على قطعة من الورق. بينما أعلنت روسيا اعترافها بجمهورية دونيتسك الشعبية وجمهورية لوهانسك الشعبية وقررت إرسال قوة حفظ سلام. أعلنت الدول الغربية لاحقا فرض عقوبات على روسيا. لم تدخل روسيا وأوكرانيا في حرب واسعة النطاق إلا في 24 فبراير، ولهذا السبب تم طرح قضية الأسلحة النووية الأوكرانية التي ظلت صامتة لفترة طويلة على طاولة المفاوضات. كانت ثالث أكبر دولة نووية، ولكن في ظل الإقناع والضمانات اختارت أن تكون خالية من الأسلحة النووية. الأطراف الثلاثة لإقناع أوكرانيا، أحدهما معارضة لهذا الصراع، والآخران على الهامش حالياً. عندما تفكك الاتحاد السوفيتي في عام 1999، احتفظت أوكرانيا بنحو 15% من القوات النووية للاتحاد السوفيتي، بما في ذلك 130 أور شرطة 100 و46 صواريخ العابرة للقارات، أورتي شرطة 23 واو 1240 رأسا نوويا استراتيجيا، وحوالي من 2650 إلى 4200 رأس نووي تكتيكي 46. هذه الأسلحة النووية يتم الاحتفاظ بها على التوالي من قبل جيش الصواريخ 43 وجيش الصواريخ. حصلت أوكرانيا بين عشية وضحاها على عدد الأسلحة النووية بعد الولايات المتحدة وروسيا، لتصبح ثالث أكبر قوة نووية في العالم، وفقا لاتفاقية رابطة الدول المستقلة التي تم توقيعها في البداية. تعهدت أوكرانيا في البداية بتسليم جميع الأسلحة النووية إلى روسيا، ومع ذلك بعد سلسلة من النزاعات السياسية بين روسيا وأوكرانيا التي اندلعت في عام 1992، قررت أوكرانيا تعليق التزامها. هذه الأسلحة النووية الضخمة إنها مجرد قطعة بطاطا ساخنة. وفقا لاتفاقية كوموث الدول المستقلة، فإن الأسلحة الاستراتيجية الموزعة في روسيا وأوكرانيا وبيلاروس وكازاخستان تنتمي إلى القوات المسلحة المشتركة لرابطة الدول المستقلة، ويجب أن يشترك في استخدام الأسلحة النووية قادة البلدان الأربعة والمارشال شابوشنيكوف القائد الأعلى للقوات المسلحة. في عام 1993 علقت روسيا مسؤوليات القائد العام للقوات المسلحة، وتم بالفعل نقل الحق في السيطرة على الأسلحة الاستراتيجية إلى روسيا. ومع ذلك لا تستطيع أوكرانيا استيعاب هذه القوة النووية بشكل كامل، ويرجع ذلك أساساً إلى استهداف الصواريخ ورموز إطلاقها وتعليمات تفعيل الرؤوس الحربية النووية وغيرها من السلطة التنفيذية لا تزال تحت السيطرة الروسية. في شباط فبراير 1994 أعلنت أوكرانيا أنها غير قادرة من الناحية الفنية على التحكم الفعال في الأسلحة النووية. بالإضافة إلى ذلك، كان الاقتصاد الأوكراني متباطئاً في ذلك الوقت، ولم يكن بإمكانه تحمل التكلفة الاقتصادية للحفاظ على الترسانة النووية. وفي ذلك الوقت أصبحت مشكلة الصواريخ العابرة للقارات القديمة في الترسانة النووية الأوكرانية خطيرة بشكل متزايد، كما أن الرؤوس الحربية النووية التي تحملها كانت بحاجة ماسة إلى تمديد الحياة. وكانت أوكرانيا لا تزال تواجه تضخماً مفرطاً في ذلك الوقت، ولم تكن قادرة تماماً على إنفاق مليارات الدولارات لتطوير نظام صناعة أسلحة نووية مستقل. كانت أوكرانيا أيضاً قلقة من أن تطوير برنامج أسلحة نووية سيؤدي إلى العزلة والعقوبات من المجتمع الدولي، بناءً على الأسباب المذكورة أعلى. على الرغم من استمرار وجود أصوات داخل أوكرانيا للاحتفاظ بالأسلحة النووية كرادع، قرر القادة الأوكرانيون الاستسلام، وفي الوقت نفسه أرادوا استخدام هذه الخطوة مقابل ضمانات أمنية ومساعدة اقتصادية. في تشرين الثاني نوفمبر 1993 تدخلت الولايات المتحدة. بوساطة الولايات المتحدة، وقعت الولايات المتحدة وروسيا وأوكرانيا في عام 1994 على الاتفاق الثلاثي بشأن تدمير جميع الأسلحة النووية في أوكرانيا. وتنص الوثيقة على أن أوكرانيا ستنقل جميع الأسلحة النووية إلى روسيا لتدميرها في غضون 7 سنوات، وستدفع الولايات المتحدة لروسيا لتفكيك القنبلة النووية، ويستخدم اليورانيوم المخصب لاحقاً لتوليد الكهرباء، ويتم تقسيم الدخل من هذه الصفقة للمواد المستعملة بين روسيا وأوكرانيا. بالإضافة إلى ذلك، تقدم الولايات المتحدة أوكرانيا مبلغ إضافي قدره 155 مليون دولار كمساعدة اقتصادية لأوكرانيا، رسوم الأضرار الناجمة عن الأسلحة النووية البالغة 175 مليون دولار. في 5 ديسمبر 1994 وقعت الولايات المتحدة وروسيا والمملكة المتحدة وأوكرانيا مذكرة بودابست وأوكرانيا الأمنية، التي نصت على أنه طالما تخلت أوكرانيا عن أسلحتها النووية وانضمت إلى معاهدة عدم انتشار الأسلحة النووية، فإن الولايات المتحدة والمملكة المتحدة وروسيا على ضمان أمن أوكرانيا.
وفي حالة تعرض أوكرانيا للغزو أو التهديد بالأسلحة النووية، يمكنها طلب المساعدة من مجلس الأمن التابع للأمم المتحدة وفقاً لحالة الدولة بموجب معاهدة عدم انتشار الأسلحة النووية. وبعد ذلك بدأت أوكرانيا عملية نزع السلاح النووي، وأكملت خفض الرأس الحربي والأسلحة النووية والمركبات في أيار، مايو 1996 وتشرين الأول، أكتوبر 2001 على التوالي. الآن أصبحت مذكرة بودابست الأمنية محور التركيز مرة أخرى، وحتى وزير الخارجية الأوكراني صرح علنا أن الولايات المتحدة تأسف لأوكرانيا، لأن الدول الثلاث التي وقعتها الولايات المتحدة وروسيا وأوكرانيا في البداية، الآن روسيا هي العدو، قال وزير الخارجية الأوكراني. في حين أن الولايات المتحدة ليست سوى متفرج، صرح وزير الخارجية الأوكراني: لا ينبغي أن تتخلى أوكرانيا عن ترسانتها النووية. في البداية اعتقدت أوكرانيا أن القوتين الرئيسيتين تضمن لها على الأقل أنه لن يكون من السهل التنمر عليها، وفي وقت لاحق اعتقدت أوكرانيا أن الدول الغربية ستقف بجانبها. بالإضافة إلى ذلك، صرح وزير الخارجية الأوكراني علنا أن قد تعيد تشغيل برنامج البحث والتطوير للأسلحة النووية، لكن الطريق إلى تطوير أسلحة نووية وعر للغاية. إذا أرادت دولة ما تطوير أسلحة نووية، فعليها أن تقيم مقدما أنها تستطيع الصمود في وجه الهجوم الذي يشنه البلد المعاد لفترة طويلة من الزمن قبل أن تطور قدرة هجوم نووية ناضجة. على الرغم من أن أوكرانيا لديها بعض قدرات التكنولوجيا النووية التي خلفها الاتحاد السوفيتي، والتي يمكن أن تقصر وقت تطوير الأسلحة النووية، هناك اعتبار آخر، هو أن الخصم الرئيسي لأوكرانيا هو الجار روسيا القوية، ولدى روسيا أيضا اكتشاف متقدم وضربات بعيدة المدى. يمكن القول أنه حتى لو كان لدى أوكرانيا قاعدة صناعية معينة للأسلحة النووية، فمن غير المرجح أن تطور سرًا أسلحة نووية وقدرات هجومية نووية. خاصة هذه المرة ناقشت أوكرانيا بشكل علني قضية الأسلحة النووية، واستجابت روسيا على الفور، وهذا يدل أيضا على أن روسيا لديها دائما إحساس كبير بالأزمة في هذا الشأن. لذلك بمجرد أن تكتشف روسيا أن أوكرانيا بدأت في تطوير أسلحة نووية، لذلك من المستحيل تماما الجلوس مكتوفي الأيدي. ولكن هذا الأمر ربما يكون هناك معنى آخر. قد لا يكون الغرض الحقيقي من خطاب الأسلحة النووية الأوكراني هو اكتساب الشرعية لتطويرها للأسلحة النووية، ولكن على الأرجح استخدام الانتشار النووي كأداة لإثارة قلق ومشاركة القوى الكبرى الأخرى، وبالتالي إجبار الناتو والولايات المتحدة على توفير ما يكفي من ضمان الأمن. منذ عام 2014 سعت أوكرانيا بنشاط للانضمام إلى الناتو من أجل الحصول على ضمانات أمنية من الولايات المتحدة، لكن الناتو يفكر أن روسيا لم تتمكن من السماح لأوكرانيا بالانضمام إليه. لذلك تصريحات أوكرانيا بشأن الأسلحة النووية في هذه المرة طريقة إرادتها من الناتو أن تستجيب للرد بشكل إيجابي. من برأيك الفائز في الصراع الروسي الأوكراني في النهاية؟ روسيا القوية أم أوكرانيا الضعيفة؟ أو البلدان الأخرى التي تقف على الهامش؟ مرحبا بك في منطقة التعليق للمناقشة. سيكون محتوى العدد التالي أكثر إثارة. إلى اللقاء.